ودابا كما كتشوفوا غادي نكمل معكم الفيديو السابق ديال كارفور، حيت جاني الفيديو شوية طويل فيه 30 دقيقة، قسمته لكم على جوج باش ما يجيكمش الفيديو طويل. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. لاول مرة كتدخل عندي القناة دير لي abonner وتفعيل الجرس باش يوصلك الجديد. كما كتشوفوا اول حاجة غادي نبدا لكم بها هما هاد القلوعه هادو، كانوا ب 29 درهم، دابا داير لهم 26.90. وكاين هاد les accessoires ديال الدوش في الاشكال والانواع، تا هما دايرين فيهم promotion، كاينه 16 درهم، كاينه 17 درهم، كل حاجة والثمن ديالها وكل واحد والذوق ديالو. المهم انا غنشارك معكم الدويره وانتم كتشوفوا اللي عجباتو شي حاجة راه غادي يمشي ليها. كاين هاد الفويطات كما كتشوفوا، هادو راه كبارين، هادو راه الفاط كبارين في الالوان والاشكال، الفوطه ديالهم رائعة، كل حاجة والثمن ديالها. مع كاين الناس كندوز دغيا باش ما نشدش معايا الناس. وكاين هاد les capuchons تا هما غزالين مقطنين سخان بالنسبة للولاد، فيهم من S M L double XL. كاين هاد السريولات هادو تا هما دايرين فيهم promotion، هادو capuchon ب69 درهم. كاين هاد التريكوات هادو 65 درهم. كاين هاد ال capuchons هانتوما كما كتشوفوا غزالين بالنسبة للولاد، ولاد الكبار كما قلت لكم من ال S حتى double XL. هادو دايرين 69 درهم. كاين هاد السبادريات ديال بالنسبة للعيالات البنات، كانوا 129 درهم، دابا داير لهم 199 درهم. هادو زوينين الصراحة، مرتاحين، هما اللي ولاو كيلبسوا دابا العيالات بزاف، كتمشي بهم وانتي مرتاحة. كاين صبيبطات الرجال، وليدات الصغار، كل حاجة والثمن ديالها كما كتشوفوا. الاثمنه راه باينة لكم، 219 كما كتشوفوا. كاين السبرديلات ديال الوليدات الصغار كما كتشوفوا. كاين هاد les sabots هادو 139 في الاشكال والانواع. هادو راه مرتاحين، وبالنسبة للشتوى سخيخنين. شوفوا اللوينات اللي فيهم غزالين، فيهم خضير البيج. كاين هاد ديكورات هادو ديال الكوزينة كما كتشوفوا. هاد التحتانيين هادو راه بثمن، وهاد الفوقانيين هانتوما كما كتشوفوا 42 درهم، هادو كبارين شوية. كاين هادو ب19، كاين 39، كاين كل حاجة والثمن ديالها. هادو بالنسبة تزيني بهم كوزينه. كاين هاد les boîtes هادو كما كتشوفوا، les boîtes هادو دايرين فيهم promotion ديال الدجاج 15.90 درهم. بالنسبة للسيدة اللي قالت لي عندك كتنساي الفاصلة، هانيه اختي ما نسيتش لكم فاصلة. وبالنسبة لهاد المنظمات هادو راه غزالين، كيتسدوا باحكام، راه فايت لي شاركتهم معكم، راه شاريه منهم حتى انايا. هادو راه مخرجين لهم promotion. بالنسبة لهاد الصغار هادو دايرين لهم 23.90. كاين هاد ال moyen 29، وكاينين الكبار 39. كنتمنى هاد الدويره غادي تنال الاعجاب ديالكم، واللي وصلت لهنايا ما ينساونيش البنات شي commentaire زوين باش تكبر العائلة ديالنا. كما قلت لكم هما الصغيورين 23.90 درهم، وال moyen 29.90 درهم، والكبارين كاع. وكاين هادو هما اللي خديت انايا، خديت منهم تقريبا شي 6. هادو راه غزالين وكيتسدوا باحكام وما كيتحلوش دغيا، الشكل ديالهم راقي، ديري فيهم لوز كركاع، داكشي اللي كيخص الحلويات، كوك، جنجلان، vermicelle، اي حاجة تخشيها فيهم كيبقاو هكا منظمين. ومن الاحسن هذه نصيحة مني بالنسبة للبنات اللي بغاو ينظموا البلاكار ديالهم، خذوا الحاجة اللي مربعه، المربعه ما كتشد لكمش l'espace بحال الدائريه. هاد المربعين هادو ما كيشدوش، يمكن تحطي وحده حدا وحده، ممكن تحطي وحده فوق وحده، ماشي بحال الدائريين كيشدوا لك l'espace. هذا هكا مربعين كيجيو غزالين. بالنسبة لهادو فنين حمقوني، خديت منهم. غادي نرجع ان شاء الله ناخذ هادو المواصطين والكبارين، كيبقاو ديما هادو راقيين. وبزاف ديال الناس تاخديتهم. شحال من واحد كيسولني هكا تمايا، اختي عافاك منين خديتي هادو، اختي عافاك منين خديتي هادو، عاد كنوريهم فين. بزاف الناس لقيتهم تما كيقلبوا عليهم. هادو هما اللي خارجين دابا بزاف بالنسبة للكوزينات والبلاكارات كينظموا. دابا غادي نمر معكم الزيت. بالنسبة للزيت غنقصت شوية. بالنسبة لهاد اوليور داير لها 95. كاينه هاد كريستال هادي 2 يترو 41 و5 يترو ب101.90. كاينه لوسيور 103 بالنسبة ل5 يترو. وكاينه الصغيرة ب41.90. وكاينه ايترو. نرجع معاكم عاوتاني لهاد les boîtes، نكمل معاكم les boîtes. بالنسبة لهاد les boîtes هادو راه كبارين خاصين كما كتشوفوا، ديروا فيهم كيكات، ديروا فيهم حلويات، اي حاجة بغيتيها تبقى محافظة عليها كديريها. كاين هاد les boîtes هادو فيهم تقريبا كما كتشوفوا 2 4 5 ديال الجويهات، ممكن تستعمليهم شحال من حاجة. وكاين هاد ال rangement هادي غزاله حمقاتني، خديت منها 2 بغطاها ديال البيض، حتى هي منظمة غزاله. بالنسبة للثلاجه كتبقى ديما الثلاجة ديالك منظمة، وممكن ديري وحده فوق وحده. كاينه هادي بالنسبة للزبده 12 درهم، هادي بلاستيك كما كتشوفوا. كاين هاد rangement هادو غزالين، عاود رجعت لكم ليهم، راه بغطاهم كديري وحده فوق وحده، ما كتشدوش لك l'espace. راه شاركتهم معكم في المشتريات ديالي. وكاين هذا حتى هما منظمة بالنسبة للقراعي في الثلاجة، بلاص فاش كتقرعي حتى القراعي هكا دايرين كتحطوهم في هادي كيبقاو داكشي منظم، حتى لو تخوى شي حاجة فيه كتبقى وسط من هادي، كتهزيها هادي كتغسليها، كتبقى لك الثلاجة ديما نقية كما كتشوفوا. وكاين هاد les boîtes هادو ممكن تستعمليهم هكا rangement، ممكن تستعمليهم شحال من حاجة، كاين في الكبار وفي الصغار. كاين هاد الكبار هادو هاد الثمن ديالهم كاين 32 درهم، كاين الكبارين كاع 39 درهم كما كتشوفوا فاصلة 90. هاني اختي راه ما كنساش لكم الفاصلة، واحد السيدة كتبت لي في commentaire راه كتحيدي لنا الفاصلة. هاني اختي راه كنحقق لكم دابا غير الفاصلة. كاين هاد les boîtes هادو تا هما كبارين 45 درهم، وكاين هاد الصغيورين ب15 درهم. كاين هادو بالنسبة لبيوتات النعاس تنظمي فيهم شحال من حاجة. بالنسبة للوليدات هادو راه كبارين. وكاين هادو تا هما بالنسبة للدقيقة دايرة 8 يترو دايرين لها 54 درهم كما كتشوفوا. كاينين في اللوينات. بالنسبة هادو راه انا شارياهم للدقيق، هادو هما اللي كنديرهم بالرويض، كتجبدو من البلاكار وكتعاودو ترديهم فيهم الرويضات ديالهم. كاين هاد اوني هذا كما كتشوفوا 2 89 درهم. وكاين هاد عروسة الموسم، زيت العود الحرة، نص يترو ب43.90. وكاين هاد ايترو ب80.90. كاين 2 يترو 177 درهم. وكاين هاد الدقيق هذا 28 درهم كما كتشوفوا، هذا ديال الاتقان ديال الحلوى خاص بالحلويات 28 درهم. كاينه سباكيتي 3 ب20 درهم، 3 ديال الباكيات ديال سباكيتي ب20 درهم. وكاين هادو les pâtes في الانواع، كاين هادو 2 ب16 درهم. وكاين سكسو كما كتشوفوا. سكسو كاينه، هذا راه غزال. كاين هاد 3 ديال العافية، اثنين كانوا 63.95 درهم، دابا 62.70 درهم. 3 ديال القراعي ديال الاطرو ديال العافية promotion. كاين هاد ال thon هذا تميمه، 3 وعطيكم واحد فابور، 33 درهم. وكاين هذا ديال هاد les pâtes هادو ديال كاينه، 3 19 درهم. وكاين كما كتشوفوا بالنسبة لهذا الدقيق هذا تويمن، كما كتشوفوا 10 كيلو ب40.95 درهم. هاد النوعية هادي ديال العجينة تويمن. وكاين بالنسبة للروز داليا. بالنسبة للأثمنة هنا ما شديتهمش مزيان، استسمح، انا غنعاود نرجع. 22 درهم هاد الروز هذا ديال داليا. كاين هاد الكاشير فيه تا هو promotion، الا خديتي جوج كما كتشوفوا هذا نوع جيدة كاشير 25 درهم، جوج ب25 درهم. كاين هاد النوع هذا، هاد الشكل هذا تا هو ديال الكاشير 32 درهم، فيه وحدة كبيرة وحدة صغيرة. وكاين هاد la crème fraîche كما كتشوفوا ديال الشرقي ديال الطبخ 9 دراهم، هذه الصغيرة كانت 11.90 درهم، دابا 9 دراهم، نقول 10.90 دراهم. وكاين هاد ال promotion في هاد les sauces هادو ديال مطيشة مع مايونيز مع la sauce ديال البيتزا 28 درهم، ثلاثة القراعي. كاين des promotions زوينين كما كتشوفوا هانتوما، واخا زايدين شوية على موالين الهرايه، وإني راه كاين شي حاجة اللي اقتصادية كما كتشوفوا هانتوما. كاين هاد المطيشه ديال الحك 13.75 درهم. كاين هاد الصغيرة هادي 5 دراهم، وكاينه الكبيرة كما كتشوفوا. بالنسبة لسنيدة راه باين الثمن ديالها 9.75 دراهم. وكاين هاد الخل هذا 3، اختي جوج كيعطيوك وحدة مجانا معاهم، بثلاثة ب15 درهم. هذا promotion تا هو غزال. ودابا جينا بالنسبة للتفاح 12 درهم. بالنسبة لهاد السطيلة هادي داير لها هنا 53 درهم كما كتشوفوا .95. بالنسبة للأثمنة ديال اللحوم هما كيبانو لكم، كل حاجة والثمن ديالها. بالنسبة لهنا كانت عامرة شوية الدنيا، ملقيتش كيفاش نصور لكم. بالنسبة لهاد les gâteaux هما كل حاجة والثمن ديالها. هاد تشيز كيك، هاد les tartes هما 16 درهم ديال الكركاع. كاين حليوات الشكيلات زوينين كما كتشوفوا، كاين 12 درهم، كاين 15. كاين هاد حليوات هادو glacé، gâteau glacé. كاين هاد les tartes هادو كما كتشوفوا. قلت علاش لا ما نشاركهمش مع الحباب ديالي تا هما تشوفوهم. وكاين هاد السوريمي. بالنسبة للقريعات كما كتشوفوا هانتوما كاينة 34 درهم، كاين هادو 23 درهم. كاين الاشكال وانواع ديال القراعي والثمن اللي هو رخيص. وهاد البريمة هادي حمقاتني ديال الكرانيت 489 درهم كما كتشوفوا، غزالة غزالة غزالة، كلها كرانيت والليديات ديالها كمذهبين. ودابا غادي نمر معكم les bains douche، كاين 32، كاينه اثمنه. كنوريكم غير les promotions اللي كاينين، بحال هذا مثلا داير ليه 20 درهم هذا bain douche. كاين هادو جوج ب35 درهم. وبالنسبة للنيدو يا لالا 238 درهم. كاين هاد اتاي 3 الباكيات ديال الهدية غير ب39 درهم، 39 درهم عوض 45 درهم فاصلة 50. وكاين هذا 43 درهم، هذا القبيلة اتاي القبيلة 43 درهم فاصلة 95. كاين هذا 42 درهم. بالنسبة للحليب سليم داير ليه 58 درهم فاصلة 90، هي 59 درهم حليب سالم هذا. كاين هاد الجودة حتى هو نفس الثمن. كما كتشوفوا هاد la crème fraîche حتى هي ديال الطياب هادي 19 درهم citron. كاين هاد الصغيورين هادو 3 ب35 درهم حتى هو ديال الطياب. بالنسبة لهذا ديال الخاص بالحلويات حتى هو 19 درهم، دايرين فيه promotion citron ب19 درهم. وكاين بالنسبة لهاد الزبدة اطلس 14 درهم. وكاينه هادي دايرة فيها promotion راه كانت طلعات بزاف، هادي راه توصلت ل55 درهم، دابا دايرين فيها 45 درهم. La Prairie الكبيرة ديال كيلو. كاين هادو فاميليا كما كتشوفوا فاميليا. كاين هاد فيتال، كاين هاد La Prairie 11 درهم فاصلة 90. كاينه هادي ب23 درهم فاصلة 90. كاين انواع كثيرة ديال الزبدة كما كتشوفوا. كاين هاد عالية، كاين هاد بدويه 22 درهم 200 غرام، 22 درهم فاصلة 90. كاين هادي بدويه ديال، كاين سنترال حتى هي 220 درهم. وهذه هي الهمزة اللي كاينه في كارفور، هانتوما تشوفوا على عينيكم عاوتاني باش ما تقولوش ليا كتبتي ولا من نيتك. ها هي l'avocat كتشوفوها كما كتشوفوها راه باقا قاصحة شوية، كتجيبوها للدار كتخليوها كما جبتها انايا. هانتوما راه غير 16 درهم بالنسبة ليا، انا خديتها من 20 درهم، ها هي هنايا غير 16 درهم. وبزاف ديال الناس كيقولوا لي واش من نيتك، واش كاين هاد l'avocat هادي ب 20 درهم، ها هي دابا غير ب 16 درهم. وبالنسبة للرمان حتى هو 3 دراهم فاصلة 95. كنتمنى هاد الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش البنات شي commentaire زوين، ومع.